بص يا معلم، انا مش ساحر، بس انت بتقلب في تليفونك دلوقتي وانت فاقد الشغف. ابسط يا عم، انا جاي لك عشان اقول لك هترجعه ازاي. انا البراء علي وده اخر مترو. خليني اقول لك الاول، انت ليه حاسس انك فاقد الشغف؟ في كتاب اكتشف شغفك، الكاتبه بتقول لنا ان الانسان اللي نجح قوي وبقى جامد في مجاله ده مش لانه ذكي ولا لانه اشطر واحد ولا لانه حاجه، ده لانه لقى شغفه. يعني معنى انك شايل هم انك هتصحى الصبح تروح شغلك، ده معناه انك لسه ما لقيتهوش. وكريستوفر ريف الممثل اللي عمل سوبرمان كان بيقول ان جوانا صوت صغير، لو جربنا وعزلنا نفسنا عن دوشه العالم في حياتنا فالصوت ده هيقول لنا نعمل ايه. جرب كده، سمعته؟ لسه. علي صوتك، انا مش سامع حاجه خالص. طيب تعال نجرب طريقه تانية ممكن نلاقيه. في نفس الكتاب الكاتبه بتقولك جيب ورقه وقلم واكتب قائمه بكل اللي يبسطك، كل حاجه بقى، فلوس، سلطه، مدح، نجاح، اكتب كل حاجه ما يهمكش. بص بقى على القائمه اللي كتبتها ديت وشوف الناس بتشكرك على ايه فيها لما بتعمله. مفيش حد بيشكرك على حاجه اصلا؟ طيب ما تخافش، هنلاقيه سوا، استنى. يا ابني نكره وحد يعرفك؟ انت عايز تجنني هاد؟ الطريقه دي بقى هتجيب معاك يا معلم من الاخر. جرب كده تكتب كل الحاجات اللي انت موهوب فيها، حتى لو بتعرف تفتح كيس العيش من غير ما تقطعه. اكتب اي حاجه. مفيش حاجه؟ ما هو مفيش حد نازل اكيد كده ساده. مفيش برضه؟ انا احب الرسم وما اعرفش ارسم، احب المزيكا وما اعرفش اضرب مزيكا. طيب صدقني دي بقى اللي هتجيب لك من الاخر. معلش استحملني، انا جاي اساعدك. شوف كده حد بتشوفه قدوه عشان هنقلده، دور بس كويس. برضه ما تخافش، مش هسيبك. شوف كده الشهر ده انت صرفت فلوسك على ايه. خلاص لقيناها بقى. ما الكاتبه بتقولك في الكتاب ان اكتر حاجه بتصرف فلوسك عليها هي دي شغفك. ايه؟ معكش فلوس اصلا؟ طيب مش مهم. مفيش فلوس علاوة، مفيش فلوس علاوة. ده ديفيد هال السياسي الامريكي المعروف بيقولك ان الفقير مش اللي معهوش فلوس، لا ده اللي ما عندوش حلم. ابسم، ما طلعتش فقير اهو. تعال بقى نكمل تدوير عليه. الكاتبه بتقولك ان قليل من الناس هم اللي بيعرفوا يحولوا الليمون الحامض لعصير ليمونات، وان كمان كل انسان ليه 4 ابعاد، هو النفس والجسد والروح والعقل، وان اكبر احتياج للروح انه بس تسيب اثر او بصمه. يعني اهم حاجه سيرتك الطيبه، صدقني. عشان كله رايح. لا كله رايح. سيبك بقى من الشغف والكلام ده كله، وان شاء الله هتصحى تفطر فطارك اللي بتحبه وهتلاقي كل حاجه تمام. مفيش شغف ولا حاجه. مش لازم تبقى عينيك بتنور والبطاريه 100% عشان تبقى مبسوط. سيبك من اللي بيبيع لك الهوا في ازايز. يا راجل ده انت لما بتلاقي 5 جنيه في جيب الجاكيت القديم بتاعك بتبقى طاير من الفرحه. بص حواليك، الدنيا حلوه. كمل تقليب، كمل، بس بقى نام بدري عشان عندك شغل الصبح. استنونا دايما في اخر مترو.